عروسة بحر في استراليا. هو ايه الموضوع ده؟ واحدة في استراليا اسمها بوبلي اوتس بتقول انها كانت بتدور على مكان عشان تخيم فيه هي واسرتها على البحر، فاتفاجئوا هما بيدوروا بهيكل عظمي غريب ليه جمجمة شبه جمجمة الانسان وعليها شعر. فضلوا يصوروا فيه عشان مش فاهمين هو ايه الكائن ده. بوبلي بتقول ان الكائن ده شبه الهيكل العظمي للانسان عشان ليه نفس الطول وكمان ليه قفص صدر عريض، بس الغريب انه ملوش اطراف واضحة او عيون او ودان، ده غير ان فمه كبير قوي بشكل مش طبيعي. بوبلي بتقول ان دي ممكن تكون عروسة البحر، لكن العلماء بيرجحوا ان دي ممكن تكون جثة حيوان من الثدييات زي الدلافين او كلب البحر. انت بقى شايف ايه؟